الجسر وين؟ الجسر عندك يمين. لف. او يخبط المشوار هناك يا نهار شمال. اسود. يا ما اقول لكم خلوني افتح الخريطه اشوف الجسر وين. يا بهطوم بدون ما تفتح الخريطة احفظ. باينه. حاسب. يمين يسار اقصد. والله لا نزلتهم في البحر والله. خلاص يا سوس. حاسب شجرة هذه النيلة. ده قاصد يا اسطى بقى. عايش يا بهطوط عايش. يلا راح نموت في الزوم وعندي دم. خلاص طلعنا. يا جماعة جماعة معاكم كوبايات يا شباب؟ احنا في الزون ولا برا؟ برا الزون. خلينا نخش هنا. ايوه. مين قال لي برصاص اخضر؟ انا. شوف الراجل الطيب. اوه فلير. اقسم بالله يا احمد اني شايفه من قبلك يا احمد، كنت عبي دم. تيزك. رميت هنا شوفه. عادي فدا والله. تعال يا حبيبي في ايه؟ هات الفلير. احنا تيم واحد. هات الفلير. عادي اذا ما تبغوني يا عيال عادي انا اقدر اشيله. شنو ذي؟ يلا بسرعه عشان نروح نطلقه. بس الام بتاعي ها؟ يا عمي هات هات الطلقة. صح. يلا يا جماعة نشوفكم في نهاية الجيم. وين السيارة؟ خلينا نمشي. لا تروحوا معي، انا راح اخذ الفلير وارجع لكم. ايه الوطيانة دي؟ غير معاك؟ مدى يوصل لك؟ مش هتفرق سينا من سونيا، اي حد يضربه. صحيح. بس اللي يفرق اللي يلوته. بالضبط. صح. امسك سلاح. في سيارة هناك. في ناس اسحب عليهم. لا مش نسحب عليهم. بش ما بش. كل الحرام يروح والله. لا خد سلاح عشان ما يصفناش. الحرامي اهو. اذا لقى سلاح والله لا موته بقنبله النار دي. تعال ادي يا يزيد تعال. شكله اصلا مالهاش سلاح. لا قديبي اهو في وشي. ما تفنش يا ابن الكلب. لا يا ابن الكلب. يا ابن ينعل امك يا ابن الوسخه. كش امك يا ابن الشرموط. 30 نقطه هم. يا ابن المره الفجره ينعل كش امك يا ابن مبزاز كاوتش. اقعد العب في بالزها لما افسيها يا ابن الوسخ. احمد عندك ها؟ عيل ابن وسخه. يلا ابو 7 خرام في طيازه. كل خرم موصل على خرم يا كش امك. لوبي يا ابن الشرموطه لوبي. يا ابن الوسخه. بيشتم كمان. بيشتم ابن الفجره. قول له لو ما كنت فنشت ما حنفنشك، حنخليك تروح في حالك. وشرموطه زي دوت عارف ان هو كده ميت. اخ يا ويلي. كيس امك يا ابن الوسخ. والله 30 نقطه. كميه الشد العبيط. بس احمد موتني ضحك لما تفنش. ده ابن وسخه. ده لسه بقول تخييم حرق دمي. طيب كيف تقول له لا تفنش وانت ما انت فاتح العام؟ هو بالاحساس. مين ده؟ بيمشي بالاحساس. يا ابني كنت فاتحه. والله شوف لو انا بلعب سولو ذا السكواد اي واحد بطيعه والله ما افك السلاح من عليه الا ما ايوه والله برضه نظريه يعني. نبغاك تلعب معانا بس افجر نفسي لعيونك. يلا الجيم الجاي بقى نعوضها. يلا خلينا نفجر. لا يلا بالله اقسم بالله لا هزعل والله هزعل. هاتوا الجيم يا شباب. في ايه؟ لا حرام يا يزيد يا رقم 3 لا يا اخي امشي. عندك مايك؟
ايوه. طيب خل صاحبك قومك. حبيبي ما راح افنشل. الو. مجنون انت، هذا انا. مو قاعد اسولف معاك، قاعد اسولف معاه. الو يا اخي جاوب يا عيال من مين اللي ماشي وراي؟ مين اللي ماشي وراي؟ انا والله ندمت الصراحه. الواد عامل زي القرد. ايه ده ايه ده؟ شيل اي شيء إيه. في الجامعة هذه. بلاعة ما شاء الله. ما عنديش الشنطة اللي بالثلاثة مع فاضية. اها. شوفوا في اي مكان اذا بنلوت لا حد يمشي وراي.